رسالتنا كانت من وسط الدمار، من وسط مبنى قصف الطيران، لنقول للعالم رغم الخذلان العالمي والأممي ورغم تعاميه عن الإجرام اللي عم بيصير بحقنا، إلا إنه نحن الإنسانية والمبدأ الإنساني بيفرض علينا وبيحتم علينا أن نتعاطف مع كل الشعوب المظلومة، مع كل الشعوب المضطهدة. طبعا لأننا دعاة سلام ودعاة محبة، بنتمنى كل هاي الحالات العنصرية تزول ويعم السلام والمحبة في كل